ትማሊ አማሲዩ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ብዙሓት ጣብያታት ትግራይ ናብ መረበቱ ከም ዘንሰሓበ ተገሊጸሎ ድሕሪ 30 ዓመት ጋዜጣ ሪፖርተር ሕትመቱ ኣብ ውሽጢ ፓርላማ ከይዝርግሕ ተኣጊዱ ኣብ ከይዲ ዘጥረናዮም ትካላት መንግስቲ ብምጥንኻር መንግስትነት ትግራይ ምጽናዕ ኣገዳሲ ክብል ጊዜያዊ ቤት ምኽሪ ትግራይ ኣፍሊጡ ንዝሕመየሉ ነቕፌታ ውድቂ ዝገበረ ሓላፊ ወታደራዊ ስለያ ሰራዊት ትግራይ ኮሎኔል ተወልደ ገብረተንሳይ جوار محمد نمدر إساس أفريقي ذهبوا ملسي أب مودعتا نعيد مزيم متتان زم صوتات أصفعي تابلع لي بريزيدنت هاجر فرنساي سلام أبو كل كرنعت على متركبو تغطات التمرمنا نلوم زحزنا يمزينات تبارست زينا فالي منا يملنا حزر ما نابزر زرم كنسقركم تمالي أماسي سراويت إرترا كاب قشة جزا تجارون نمربطون سحب الله سراويت إرترا نتبقسهم محاش ركبات زبطات تجرين إرتران أبقمت بمئتها وتقاصير ومكاب زنبرو 54 طبيعة تجري نتن 51 طبيعة لقيقو كم زوز يجلس أتنسترفا سلسة طبيعة كندم ووافر زي حقة وسجرودو بسلزخنا أبقربا متعرايت بمجار كابنون كم زوز تسبيتي جبرت أمدو تتناخيرو يغسل دحري 30 عمت غازيطا ريبورتر حتمتو اوشت بارلاما كي زرغح تاغيدو غازيطا ريبورتر حتمتو دحري ناي 30 عمتات لمدعيو اوشت بارلاما كي زرغح تاغيدلو ازز خون زلو غازيطا ريبورتر نا ايتيوبيا متن عدا ننوسو كف ايتيوبيا وانت تمغيلو 575 دولار يبصحو زبل زينا دحري مسرحيهم سب مزيد صدها سرعة بلسقنا كابزا بهلا تبقيسهم نتا غازيطا كمزا قدوا كفلت تخايل اللو وقعوا بزيكونا مخنيات كمستخال كلن كبر اتبايتو ريبورتر كياتو تبايلنا بزول باكالات صدتها كمز تباررن مفلت تخايل اللو نزا حلفو 30 عمتات بعود ميديا ولقت هاجر سفيح تقارلو برس زفصم از غازيطا مخنيات مبارر يمخانو يقلز أبي أحمد ناب سلطان مسحقورة كابز قبرهم نقرات حدا ننايول كميدياتات معسابي نيرو فرق مليون بر شلمو بتجزت أبو قرشنيرو بز مخنيات ريبورتر غازيطاون منديلون صفو تقبلو بدحريو أبناي تقراي جينوسايد وكينات أفولوغيمو أبز طرفو زعباتات كا ناي سرعات أفنيا خوينو صانحيوم أبكيدي زطرنا يمتكالات منجستي بمتنخار منجستنا تقراي مصنع عقداسيو كبل جزياو بيت مخري تقراي فليتو جزياو بيت مخري تقراي زي تكالات منجستي سراحتهم حق بزهابهم قبو حلافنة مسارات بناصنات كسرحو عنقفات كم زبطحو من بحيل منجستاو تكالات ناي مقبات مفراسن تكبارات يقصل كم زلو فليتو أبا قرباوانات ناصنات بيت فردز تحسن لعلي حق زخونو تكباراتنا تفصمو يركبون كبل قليز الله بوليس ونسرع كي يسرح كاب عقمن لعل زخونه يداتاونت بمقر او قبو اقلقلت كي يمتعنا قفاتي وصحولو كبل اتغزياو بيت مخري قليصلهم ازي تግራይ አትያቶ ካብ ዘላ ጸገም ከይትወጽን ተካላት ሓደሽደሽ ዘብልን ይድማይሉ እቲ ቤት ምኽሪ በአብያተ ምኽሪ ዝተመርጹ አማሕደርቲ በኃይል ዝተደገፈ ስጉምቲ ይውሰደሉ ዝድማ መሰል ዓርሰ ምሕደራ ዝጠሕስ ምዃኑ አብሪህሎም نزحميلو نقفيتا ودك زغبرا حلاف وتادراو سليا سراوي تግራይ ኮሎኔል ተወልደ ገብረተንሳይ أنا أبكم زبالة زي حقة وتجبار كساتف زخل سنة مجبار كون سبنا يبلين حلاف وتادراو سليا سراوي تግራይ ኮሎኔል ተወልደ ገብረተንሳይ ኣብ ዝሓለፈ ምስኡ ተታሕዙ ንዝል ዓሉ ክስታት ተመልኪቱ ኮሎኔል ተወልደ ገብረተንሳይ ምስ ቢቢሲ ኣብ ዝገበሮ ጻንሒት ነቶም ክስታት ነጽጊዎም እቲ ኮሎኔል ኣብ ዝሃቡ መልሲ ኣነ ኣብ ከምዚ ዝበለ ዘይሕጋዊ ተግባር ክሳተፍ ዘኽእል ስነ ምግባር ኮነ ስብእና ይብለይን ኣነ ጥራሕ ዘይኮንኩ እቶም ኣስማቶም ኣብቲ ሰነድ ተጠቒሶም ዘለዉ ኣብ ትሕተይ ዝሰርሑ ሰባት እውን ኣብ ከምዚ ዓይነት ተግባራት ዝሳተፉ ኣይኮኑን ኣሽንኳ ይደሎሚ ኣብ ቃልሲ ኮይነ ኣብ ንግዲ ዓለም ዝነበርኩ ግዜ እኳ ኣብ ከምዚ ዝኣመሰለ ዘይሕጋዊ ተግባር ኣይሳተፍን ይብል ወሲኹ ድማ እቲ ሓላፊ ብሕግን ስርዓትን ተጻሪዩ ኢደይ እንተተረኺብዎ ቅፅዓተይ ንኽውሰድ ክንዲ ፍረጣፍ እትኸውን ዝፈርሑን ዝስከፎን የብለይን ብምባል ተዛሪቦሎም ኮሎኔል ተወልደ ብዛዕባ ዘይሕጋዊ ዝውውር ተሓቲቱን ትምልስ ድማ ኣብ ትግራይ ብዛዕባ እቲ ዘሎ ሕጊ ኣልቦት ዝድህሰስ ሕማም ትግራይ እንታይ ዝብል መፅሓፍ ፅሒፈት ዘርጊሑ ኣብዚ ፅሑፍ እዚ ብዛዕባ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሓደገኛ ናይ ደቂ ሰብ ዝውውር ዝድህሰስ እዩ ኤርትራውያን ጥራሕ ዘይኮኑስ ዕድመን ዘይኣኸላ ደቂ ኣንስትዮ መናእሰያት ከካብ ጣብያ ብሽም ናብ ዓዲ ዓረብ ክንወስደከን ዘይሕጋዊ ተግባራት ይፍጸም ከም ዘሎ ዘርኢ ምስ መርበባቶም ክስታትን ካልኦትን ናብ ዝምልከቶም መንግስታዊ ኣካል ኣቕሪበ ብምባል ይዛረብ
التحيز ما كولونيل تولد بمسرة تزقرب مردات إيرتراوين جويم جنزب تقبل سوات بحقك التحازو غيرناينا زي كبوليس تجري من رجال سكالي بمال حزون نتم قبل العيد اللي على كستات الناس يقوم لهم فلفلنا BBC جوار محمد نمدر إسياس أفرق مالسيبو تمالي بريزيدنت إيرترا إسياس أفرق إزاس مع مدر كامز سمع بمقلاز جمر الجوار أبكل التوسنتنات بتار رئيتو كهب فوتيلوم بريزيدنت إسياس محازا كوينات نبر أبي حمد نرب حزب ورمزي وكلني أرمات تحساسبا إيسفح فحلو كبل كسيسو إيرترا ويكوكيو بمال كم زخانو ونابريلو يخون بر بريزيدنت إسياس دعرشو عات عمت أبي حمد كبرتات أورما كم زي وكل مأمان وحقوس مخانو قليسو مهورات أورمان كبرات شماقلتات حاويسون عسرتات عمتات مس إيرترا كسرحو صنحو بوليتيكا ومرحت أورمو نابي نديمقراسيا مسققار كدقفو صنحو مكوان تنورو نابيت منغستي كابزاتو تحجقن نتسيلوهم كام زلو زستبهال الجوار أمانغو إيرتراني تيبيان زلو نيحات إرقزة متحوار زلاق خونا يخليني كبل زقالت الجوار أب كم زي عينيتنا حس إرقزة سليتات أمانغو كلتيان هاقرات تدقم كم زي بلوس ميرو تمالي بريزيدنت إسياس زسمعو مدرة أمانغو كلتيان هاقرات زلو وطركم زغال لزر مهانو بمتقاس أبا قرن أفريقيا كالا أعناو كينات كرمي مجمارو نزح دقنيا زنبال دون مبال زملكة موغانات هتو سقوم تكوس دالو مينوم أب موداتا زينانا ناي عدما زي ممتطان زمصوطاتا صفعيتا بلعلي بريزيدنت هاجر فرنساي ايمانويل ماكرون تمالي على تمزرار بزعبا كوينزو على فيديو بريزيدنت فرنساي ايمانويل ماكرون كاو اوروبلان كورد كلو سبيتم ابغصم حوس صفعيت كهتدفلهم كلا دريم دحرزيتو بريزيدنت منم نجار كم زي تفتره بيدن حزمون كوردو مرايميو بريزيدنت ايمانويل عدمهم 47 سبيتهم دما قال 72 عامتين دما تباهيللو ازوم مصامد استرخبو نسو ود 15 عامت نسن دما قال 39 عامت نالوا كوينو ابت غزي نسو بعلت بيتو بريزيدنت ماكرون ناي دراما ممهر نيران نجار جن كاب 9 جميرو فقر زحزم ماكرون قدمي 17 عامت نسن حدار انت فتحه تصبيم تمرعيمون بريزيدنت ماكرون كابزن بعلت غزوم منم ولادي يبلومن نسنجن كامناي قدامي حدارن سلسته قلعو اللون اتناي مجمريا بخري ودان بريزيدنت ماكرون بخلت عامت يعبيهم مباركس كبرات تخاتلت مدبنا زيناتات زعلت ابز كم بيتنا سسناي نعاهم سلام نعاخ تግራይ قدري انتانكي سيدا حسبو بربر عود المادكا اصبح السري مسرح سيزاري دفاع مال اللي تدل كتكون سهري كمبراتا فيتسو ودر زي بالكامشتا حزين حزين كتكون هاجركا انا عود قاتن حيو مسدنكا سايني سنتباب انت باتحو قدايات مرميكا من القايدام كاتمهر امر احر عود كتكون حزين حزين بحلي هربوك تتبعي دور محمداني سكر كونات مداق حرتي نبر البنات خمس وقتي سيقاي سنزر مخدم سنتي جمر متقعتي لكن حبيتي سنزي ترفاع داقاري ان بتسفان خدوة حفا قدالي كل كاميرتا فيتو ودر زي بالكامشتا حزين حزين تكون هاجركا انا عود كاتن حيو مسدنكا عين اموت مسكن ملتا سلع بدا حيكون انتيك سيرتت للحرمة فالسمتا حزرت بزبر الكوالتا قدالاين كل مسمر تاقات بحستراي كاسني سكونت بزوان تدقت فكر عقلي لكن تمت عمي اماتي عود
تعقب بلعتي بعد مسمر حنقد حنقد تقادل عين كل مسمر